صباح الخير عليكم ومساء الخير عليكم، وكي صبحتوا لاباس خواتاتي الزينات وبناتي، ربي يحفظكم دائما يا رب. اليوم جيتكم بخرجات، خرجه في واحد المحل يقول Elegance، يبيع عنده زوج محلات، عنده محل Elegance رقم 1، Elegance رقم 2. انا رحت هذا اللي يبيع الصبابيط ويبيع السكان روعه، وعنده واحد تاع الخمارات. المهم انا رحت تاع الصبابيط والسكان، جايب واحد السكان وواحد الصبابيط شابين top كما قال لك، حاجة شابه. وكذلك بغا نجيب لكم المائدة تاعي لليوم الرابع، واش حطيت واش درت معكم. هاد الافكار تدوها، وكي تبغوا ديروا الفطور نسهل عليكم تدوا الافكار من عندي. كما اليوم واش درت انا معجبيني هادو les hors d'œuvre في الكؤوس روعه، كل واحد دي كاسه وياكله. كذلك درت البوراك، درت الكبده مقلية، درت الخبز المطلوع، خبز الكوشة كذلك، درت les cornets، هادو les cornets محشيين كذلك، ودرت هذوك الشاورما، درت les soufflés تانيك معمرين، هذه درتها معكم وصفه، الحريره والشربات. هذا هو افطور اليوم الرابع من شهر رمضان الكريم. وبعد نديكم نروحوا للتحليه. هذه التحلية بعد ما كلينا وريحنا حتى 11 ل 12 تاع الليل حطيت التحلية. هذه التحلية درتها في هاد بالكاطو، درت واحد الكاطو ومن بعد درت crème chantilly وال fraise. المرة الجاية ان شاء الله ندير معكم تحليات كل خطره حاجة. وهذا هو عشايا، من عشايا منها سحور. درت الطاجين الحلو كما العادة، طاجين الحلو، ودرت السلطة، درت المرقه بالزيتون شامبينيون واللحم والفريت، والحمد لله. هذيك لايان، هذه لايان بنت اختي، راهي عندي ضيفه وراها تقول لكم bye bye. هذا هو المحل اللي قلت لكم عليه تاع Elegance للأحذية والحقائب اليدوية. هذا هو محل رائع في القمة، شباب، زعما حاجة شابة. شو جايب؟ جايب انا عجبوني هاد الصندالات هادو، كاع les couleurs اللي تبغيهم كاين، كاع الالوان. شوفوا الالوان هادو هما. قلت والله العظيم دخلت عنده عجبني، قلت والله ندير جولة ونوري لخواتاتي اللي تبغي تشري تعيد. البنات، خواتاتي وبناتي يبغوا يشرو، هادو هما حاجة شابه. روحوا معايا نديكم في جولة خفيفة وظريفة وتشوفوا هادو الأحذية، واللي ما شراش يتنزه. جايب حتى النظارات، النظارات الشمسية والنظارات هادو كاين شمسية وكاين هادو اللي بغى يدير reposant تاني، جايب النظارات reposant هادو شابين، نواظر شابين. شكو دايرين النظارات كاع الانواع. جايب الحقائب، جايب حتى الشابويات، البيريات، جايب صندالات، جايب كل شيء. نخليكم تتفرجوا على الاحذية، وانا عجبوني غير الالوان، كاع الالوان اللي في خاطرك تلقيهم، لا في الحقائب لا في الاحذية. والمحل منظم ونظيف. هادو هما الشابويات، البيريات، هادو هما كما نقول الاحذية جميع الانواع، رياضية، الاحذية العادي، رياضية ولا عادية. اي دركا نخليكم مع محل للاحذيه والحقائب Elegance الثاني، رقم 2. ودركا نخليكم ونقولكم صحة سحوركم، وان شاء الله نتلاقوا بوصفات اخرى وبجولات اخرى ان شاء الله. تهلوا في روحكم بزاف، ما تنسوش لخوتكم ال j'aime والدعم، والى اللقاء ونتلاقوا غير في الخير ان شاء الله. السلام.